السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيك في فيديو جديد. في الحلقة دي هنكمل الدرس الثالث من الوحدة الثانية للصف الثالث الثانوي، واللي بنتكلم فيه تحديدا عن exprimer les quantités، التعبير عن الكمية. in quantité بمعنى كمية، ويمكن التعبير عن الكمية بشكل précis محدد، أو يمكن التعبير عنها بشكل imprécis غير محدد. أولا in quantité précise، كمية محددة. يمكن التعبير عن الكمية المحددة باستخدام واحد العبوات، والعبوات هي عبارة عن مجموعة من الكلمات توضع أمام الكمية للتعبير عنها بشكل précis محدد. ومن العبوات مثلا un pot d'eau apostrophe بمعنى برطمان ماء، un verre d'eau apostrophe بمعنى كوب ماء، un morceau d'eau apostrophe بمعنى قطعة من، un litre d'eau apostrophe بمعنى لتر من، un gramme d'eau apostrophe بمعنى جرام من، un kilo d'eau apostrophe بمعنى كيلو من، une tranche d'eau apostrophe بمعنى شريحة من، une bouteille d'eau apostrophe بمعنى زجاجة من أو عبوة من، une tasse d'eau apostrophe بمعنى فنجان من. وخد بالك كويس جدا ان دو apostrophe بعد هذه العبوات لا تدغم ابدا، يعني لا تاخذ شكل ادغام الدو المعروفه اللي هي دي دولا دو الابوستروف دي. خلاص اتفقنا ان بعد هذه العبوات الدو لها شكلين، يا اما دو وياتي بعدها الاسم بادئ بحرف ساكن، او دو apostrophe وياتي بعدها الاسم بادئ بحرف متحرك. زي مثلا je voudrais une bouteille de lait. je voudrais أنا أريد une bouteille زجاجة أو عبوة de من lait الحليب. مثال آخر il boit une tasse de café. il boit هو يشرب une tasse فنجان de من كافي القهوة. مثال آخر il mange un morceau de gâteau. elle mange هي تأكل un morceau قطعة de من gâteau من الجاتو. مثال آخر j'achète un kilo d'orange. j'achète un kilo d'orange. أنا أشتري كيلو من البرتقال. 2. ويمكن التعبير عن الكميات بشكل محدد أيضا باستخدام الأعداد، زي مثلا je veux 2 sandwichs. je veux 2 sandwichs. أنا أريد 2 ساندويتش 2 ساندويتش. مثال آخر il prend 3 pommes. il prend هو يتناول 3 pommes تفاحات. ثانيا in quantité imprécise، كمية غير محددة. يمكن التعبير عن الكمية بشكل غير محدد باستخدام أحد ظروف الكمية التالية، زي مثلا un peu d'eau apostrophe بمعنى قليل من، assez d'eau apostrophe بمعنى قدر كافي من، trop d'eau apostrophe بمعنى كثير جدا من، كثير للغاية من، beaucoup d'eau apostrophe بمعنى كثير من. زي مثلا il y a beaucoup d'élèves dans le lycée. il y a beaucoup d'élèves dans le lycée. يوجد الكثير من التلاميذ في المدرسة. مثال آخر il prend assez de bananes. il prend assez de bananes. هو يتناول قدر كافي من الموز. ولاحظ جيدا أن دو apostrophe بعد ظروف الكمية لا تدغم، إما أن تصبح دو ويأتي بعدها الاسم بادئ بحرف ساكن، أو دو apostrophe ويأتي بعدها الاسم بادئ بحرف متحرك. ملحوظة مهمة جدا، يمكن حذف دو apostrophe من ظروف الكمية في الحالات التالية. أول حالة إذا جاء ظرف الكمية في نهاية الجملة. عندما يأتي ظرف الكمية في نهاية الجملة يفقد دو apostrophe لعدم احتياج المعنى إلى حرف الجر من، زي مثلا il mange beaucoup. هو يأكل كثيرا. هو يأكل كثيرا وليس كثيرا من، إذن يتم حذف دو apostrophe من beaucoup. مثال آخر il parle peu. il parle peu. هو يتحدث قليلا.
وليس قليلا من. الحالة رقم 2 من حالات حذف دو أبوستروف من ظروف الكمية، إذا جاء ظرف الكمية في وسط الجملة وجاء بعده حرف جر، زي مثلا توماس travaille beaucoup au bureau. توماس travaille يعمل beaucoup كثيرا أو في بيرو المكتب. جاء بعد ظرف الكمية بوكو حرف الجر أو، فبالتالي نحذف الدو لعدم احتياج المعنى إلى حرف الجر دو بمعنى من. الحالة الثالثة في وجود الضمير الشخصي on في الجملة. عند وجود الضمير الشخصي on في الجملة تفقد ظروف الكمية الدو أو الدو أبوستروف، زي مثلا des fruits et le mange assez toute la journée. des fruits الفواكه et le mange هو يأكل منها assez قدر كافي toute la journée طوال اليوم. جاء الضمير الشخصي on في الجملة، فبالتالي تم حذف الدو أبوستروف من ظرف الكمية assez بمعنى قدر كافي من. رقم 4 إذا كان فعل الجملة أحد أفعال الشعور، زي مثلا aimer بمعنى يحب، adorer بمعنى يعشق، détester بمعنى يكره، préférer بمعنى يفضل. إذا كان فعل الجملة أحد هذه الأفعال فإن ظروف الكمية تفقد الدو أو الدو أبوستروف، زي مثلا il aime beaucoup les boissons chaudes. il aime هو يحب beaucoup كثيرا les boissons المشروبات chaudes الساخنة. فعل الجملة فعل aimer، فبالتالي تم حذف حرف الجر دو أبوستروف من الظرف beaucoup. وبكده نكون خلصنا حلقة النهاردة، على لقاء في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.